السلمي ما منريده والمندس يرفع ايده. بديش اوصل له رساله، انا وين ما اشوف من هيك الاخر. رهف دندش وبشتغل مع حركة مناهضة العنصرية. حالياً صراحة عم حاول أعرف أنا وين بالضبط بالسياسة وكيف لازم أكون عم نتنظم لقدام، فعم حاول لاقي أجوبة لكتير قصص، وبنفس الوقت كتير بدي أكون عم بشتغل لأقدر أرجع على منطقتي على الهرمل، كون كمان عم بتنظم هونيك وما نضل محصورين بس ببيروت. قبل 17 تشرين كنت عم بشتغل على قضايا ضد العنصرية وعلى القضايا النسوية، بس 17 تشرين كأنه هيك فجأة خلتني كأنه عم تقلي إنه أوكي ما بدنا نكون عم نعمل قصص إنه يومية، وأكثر إنه نكون عم نشتغل على المدى الطويل، ويكون في عنا رؤية لعن جد نكون نحن عم نشتغل ضد هذا الاضطهاد المؤسس ضد كل القضايا بلبنان. يمكن من أهم القصص هي لما العالم بلشت تتنظم وتعمل حالها جروبات وتروح على البنوك، اللي كان لنقرا بيان، اللي كان إنه عالم ما بيعرفوا بعض رح يجيبوا مصرياتهم المحجوزين بالبنك. أنا اضطريت أعمل هذا الشيء بمرحلة من مراحل مع رفقاتي، وهذا الشيء كان عم بيصير بكل مناطق لبنان، فهذا الشيء كان كتير مهم لأنه كنا ما عم نفصل الاقتصاد عن السياسي، وما عم نفصل البنوك عن السياسيين عن الطائفية عن كل شيء عم بيصير بالبلد. بحس التوحيد اللي صار بين المناطق واللامركزية تاعول التحركات انه بطلت محصورة ببيروت، وصرنا عم نشوف انه اللي كان بطرابلس ولا بالنبطية ولا بالبقاع، وهذا الشيء يمكن كان كثير عالم ما كانوا اصلا متوقعينه بعد كل شيء تخويف من الحرب الاهلية اللي كانوا هن بعدهم عم بيمارسوه لحد هلا. ما بعتقد فينا نقول عن الثورة ضعيفة، لأنه إحنا ما نزلنا على الأرض وكنا منظمين وعارفين إنه هذا الشيء حيصير بهذا النهار، بلشنا نتنظم نحن وعلى الأرض، في قصص كانت حتصير أحسن، في قصص بنتعلم منها، بس إذا قلنا إنه الثورة كانت ضعيفة مثل عم يجلد حاله، لأنه كله صار فجأة وما حدا أصلاً كان متوقع يصير. نحن هلا بوضع انهيار وما بدنا من الدولة بس إعاشات، فبدنا قد ما فينا نكون عم ندفش لسياسات فعالة تكون عن جد عم تحمي الشعب من وطأة الأزمة الاقتصادية. ما بتنازل لا عن المطالب ولا عن المبادئ اللي حاملينها من أول الثورة، بس في كتير جروبات على الأرض ما بتشبه بعضها، يمكن كرمال نحقق مكسب معين كنا نحن عم ننسق مع هودي الأشخاص بهذا الإطار، بس هذا مش تنازل قد ما إنه هيدي المرحلة بتفرض هذا الشيء. لما نقول إنه نحن مطالبنا نسوية وثورتنا ضد العنصرية ضد الأبوية والذكورية بكافة أشكالها، لما نقول نحن ثورتنا هي لكل العمال بلبنان، ما بدي يكون عم بتنازل عنه ولا شيء من هودي. بحس لما يجي وقت الانتخابات ونشوف العالم كلها عم تقول انه اوكي انا اليوم نازل انتخاب وعندهم ثقه انه حيقدروا ينقوا مين ما بدهم، عندهم ثقه بقانون انتخابي قادر عن جد يوصل صوتهم من دون اي ضغوطات اجتماعيه واقتصاديه او ترهيب او تخويف او تخوين. فساعتها بحس انه بكون عم باخذ نفس وعم اقول انه اوكي اللي بده سلميه يكون بده سلميه، بس انه العنف الثوري هو شيء كثير طبيعي، هو حق، هو واجب قدام كل شيء عارف نحن كنا عم نتعرض له بشكل يومي باخر 30 40 سنه. فلا انه السلمي ما منريده والمندس يرفع ايده. لا اكيد تميز سياسي، لانه كان في كثير مطالب وفي كثير قضايا، وهذا الشيء اللي شفناه يمكن ب 17 تشرين، بس يمكن مهم يكون في تنظيم وتنسيق اكثر بين هودي الجروبات لنكون نحن عم نمشي لقدام. بعرف شو ما بدي كآلية تغيير، انه ما بدي انتخابات نيابية مبكرة وما بدي شيء يخلينا نكون عم نضلنا 40 50 سنة نسقط هذا النظام، بس يمكن اللي شفناه كثير واضح بهيدي الثورة انه لازم يكون في شغل كثير على المناطق وبين المناطق، فأي آلية تغيير ما ببلش من المناطق هي آلية باطلة بالنسبة لي. إسرائيليون في العام الماضي كانوا يراهنون على التطورات الداخلية في لبنان، وراهنوا على ثورة 17 تشرين على أنها انقلاب على حزب الله، والآن يراهنون على الأوضاع الاقتصادية وعلى انقلاب بيئة المقاومة عليهم. حسن نصر الله. إنه كتير شيء مضحك إنه كل ما نزلنا على الأرض يا بدنا نكون عم نعمل حرب أهلية، يا أما عم نخدم أجندات أمريكية، يا أما عم نخدم أجندات إسرائيلية، فإنه لا إنه بس إنه لا.
الوضع سيء جدا في الشارع وخرج من إطار المطالب المحقة بعد دخول المندسين منال عبد الصمد. انه اذا مجرد ما كنا بالشارع بطلنا عم نغني وبطلنا عم نكون انه كثير سلميين، دغري بيرزقنا كلمه مندسين انه محاوله هابطه يكونوا عم بيخونوا العالم اللي بالارض. بس انه كمان حتى كلمه مندسين انه كثير بنرحب فيها، انه نحن المندسين اللي على الارض، انه عادي مندسين رواق. انه اكيد الشغل ما حيوقف، ومش انه اذا هبط النظام انه خلص انه ما بعرف، بتخيل يمكن حنكون عم نتنظم بنقابات، يمكن نكون قد ما فينا عم ندفش لسياسات اقتصاديه عادله، يمكن انه هيك في الصبح ماني قلقانه يمكن على شويه كهرباء ومي حينقطعوا، بس يمكن اقدر اركز على قصص ثانيه ما كان عندنا وقت نحن كنا عم نركز عليهم قبل.